الحمد لله وحده، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. أما بعد، يقول الله تبارك وتعالى في القرآن الكريم عن أصحاب الكهف: إنهم فتية آمنوا بربهم وزدناهم هدى وربطنا على قلوبهم إذ قاموا فقالوا ربنا رب السماوات والأرض لن ندعو من دونه إلها لقد قلنا إذا شططا. رئيس الحفلة المبجل، حضرات الحكم، وإخوتي الأحبة، إني أريد أن ألقي أمامكم خطبة وجيزة حول الموضوع المحدد: دور الشباب المسلم في تغيير مجرى التاريخ. أيها الإخوة، حينما نتأمل الكون الذي نعيش فيه نجد أن مستقبل الإنسانية رهن بطموح الشباب إلى المثل العليا، ولا شك أن الشباب هم مستقبل الأمة ومستقبل العالم والإنسانية، وأن لهم دورا هاما في تغيير مجرى التاريخ، لأن الله سبحانه وتعالى أعطاهم من القوة البدنية والقوة الفكرية ما يفوقون به على كبار السن، وإن كان كبار السن يفضلونهم بالسبق والخبرة والتجارب. أولئك الذين خاضوا في المعارك والحروب وقرأوا السلاح بسلاح الأعداء، وفتحوا البلاد بعد البلاد، وهزموا الجنود بعد الجنود، وتنفسوا الكروب عن المسلمين. هم الذين بلغوا دين الإسلام الشامل الكامل ورسالته الخالدة المعجزة من مشارق الأرض إلى مغاربها، ودعوا عباد الأصنام والأوثان إلى عبادة الله ذي الجلال والإكرام والسجود له والاستعانة به والخشية منه، وانقذوا المجتمع الإنساني من الانهيار الخلقي وخلصوه من الدمار والتعاسة. ومن أمثال ذلك عبد الله بن عباس، وعبد الله بن عمرو بن العباس، ومعاذ بن جبل، وزيد بن ثابت رضي الله عنهم أجمعين، وغيرهم من الصحابة والتابعين وأتباعهم الذين نهلوا من العلم النافع وحفظوا لهذه الأمة ميراث نبيها صلى الله عليه وسلم وبلغوه إليها. وفي جانب آخر من قواد الجيوش خالد بن الوليد، والمثنى بن حارثة، وأبو عبيدة بن جراح، وغيرهم. هؤلاء كلهم كانوا أمة واحدة قاموا بأعباء واجباتهم ومسؤولياتهم، فأدوا دورا كبيرا تجاه دينهم وأمتهم ومجتمعهم، لا تزال آثاره خالدة في صفحات التاريخ الإسلامي إلى يوم القيامة إن شاء الله تعالى. أيها الحاضرون الكرام، ليس شباب هذا العصر الذي نتحدث عنه إلا من ورثة. أولئك الشباب الذين رفعوا راية الجهاد ورفرفوها على أعداء الإسلام والمسلمين وقاتلوا لتكون كلمة الله هي العليا. وقد بشر النبي صلى الله عليه وسلم ذلك الشاب الذي نشأ في عبادة الله أنه يستظل من العرش الإلهي يوم القيامة، يوم لا ظل إلا ظله. أنا أكتفي بهذه الكلمات.